وصلت لهون لهون لهون، وصلت لهون. احضروا الفيديو وشوفوا لبنان شو حلو. ما تنسوا تتابعوا الصفحة. حبك يا لبنان. اول ما اوصل لهون بيستقبلني روجيه بهالضحكة الحلوة. اهلا بشيخ الشباب، دايما منورنا. حبيبي جilbert. يلا بينا، عنا شي 500 متر. اول شي مشي شوية دراج بالاول وبنوصل لهون. شوفوا ملا منظر، ومن هون في طلعة صغيرة. بنخلص اول tunnel وشوفوا ملا جنة ولا اروع. اسمعوا صوت العصافير واسمعوها من هون. هلا مكمل وطالع طلوع. النظافة من الإيمان، مش حرام عليكم؟ كملنا طريقنا. شوفوا هالجبال شو حلوة، وهيدا النهر كله تحت. من هون بنبلش نطلع. شوفوا هالطريق شو حلوة. هون بتنزل نزول، ما بتطلع طلوع الا اذا بدكم تشوفوا الشلالات الباقيين. هون في شلال صغير. محمد من مصر، وتلاقينا بالشباب من الاردن ومن العراق ومن لبنان. بنحبك يا لبنان. بلدنا ولا اروع، حافظوا عليه. اهم شيء تحبوه من كل قلبكم.